auditeurs, auditrices de Radio des Sans-Voix, مرحبا بكم معنا في هذا العدد الجديد من حصة N'oublions pas. Aujourd'hui, nous sommes avec Madame Aïcha, qui est la sœur de l'Aïd Mzourab, née le 25 janvier 1972, disparue depuis le 7 décembre 1996. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire sur ce drame, Aïcha? Salam alaikum. C'est vrai, Khouya a été enlevé de force. Pour moi, il n'est pas disparu parce que le can disparu, c'est ma kharaj ou من تماك disparaît خلاص ما بالك ما صابش طريقه ولا بصح هذا il a été enlevé. وحنا واش حبيت نقول علاش نقول لكم باللي il a été enlevé parce que حنا كنا نسكنوا déjà sur un terrain militaire. لو كان اللي يعرف طاقاره مليح كاين لا كازيرن تاع برج بوليلا. C'est parmi les grandes casernes تاع l'Algérie كامله واللي la mieux surveillée. Alors حنا كنا نسكنوا dans un chalet militaire تماك تابع المينيستير دو لا ديفونس وبيننا وبين الدخله تاع العساس تاع الكازرنه بيناتنا 100 متر. يسمى لي ميليتير ولا لي كونفوا ديالهم ولا لي رانج روفر كي يجيو طالعين ولا هابطين يجوزوا على بابنا. الوغ هذاك النهار جاو لي ميليتير وجاونا صحاب دياراس ومعاهم واحد وليد الحومه en plus. Ils se sont présentés autant que non جاو في الليل حنا كنا راقدين جاو في الليل c'était une nuit de décembre كان البرد alors جاو بالعقل وحنايا on avait une courette عندنا الاخر السحين وعندنا الباب بلاندي تاع الحديد والسحين ديالنا العساس تاع الكازيرنا يشوفنا ميم كي تبوجي بتيت سوري في السحين ديالنا يشوفوا وحنا نشوفوه كي نكونوا في السحين نشوفوا y avait pas de problème بيننا وبين العسكر parce que vraiment ils nous respectaient et tout الحمد لله يعني on vivait très bien. هذيك لا نوي دو ديسمبر جاو حبوا يكسروا الباب ديريكتومون ما قدروش يكسروه parce que c'était une porte blindée. Alors ils ont essayé plusieurs fois. On avait un chien مسكين هذاك le chien ما لقاش روحو مسكين même هو خاف. Alors حنا خرجنا نجرو mon père وخاوتي عندي خويا واحد à l'époque il avait 17 ans ou l'autre il avait 16 ans même pas des adolescents. ايه وعندي خويا هذا العيد il avait à l'époque 25 ans وعندي ma mère aussi كانت عندي ma mère مسكينه elle était malade elle est décédée مسكينه. Alors elle était très malade مسكينه elle avait une insuffisance rénale وكانت تدير لا دياليز في الدار ما تقدرش تبوجي. alors داروا لا بانيك في الدار داروا لا بانيك يعني والعسكر كانوا يشوفوا من الفوق. alors imaginez ولا زعما الناس جاو غرابه ولا جاو دي تيروريست كيما قالوا هما وكامله كيفاش لارمي خلي دي تيروريست يدخلوا وهما يشوفوا وعندهم لي بروجيكتور شغل كاع الغابه بالبروجيكتور. alors imaginez un petit peu يعني لا سيتوياسيون هذيك كيفاش لارمي يخليو الناس ماشي غير الرعب باسكو باش الناس يدخلوا عليك سيتي يافي دي ميليتير ويافي الديارس هذوك ils étaient cagoulés ومعاهم لو مالور كان معاهم وليد حومتنا وجارنا كان كاغولي. d'accord. Et vous l'avez reconnu? من بعد الناس كاع قالوا باللي هو اللي جا باسكو علاه كاين الناس لتحت شافوه كي جاو يركبوا خويا في الاخر ومام بابا عرفوا باللي هو. ودرنا دي روشيرش كي دخلوا واش قالوا علاش جاو يحوسوا على العيد؟ فوالا كي دخلوا خويا مسكين اللي تعرفوا لي كوم تو الموند في الدار ومن بعد هو ديريكتومون ما عرفوهش يعرفوا غير اسم هادو لي ميليتير ما داروا لنا والو ومن بعد عرفنا بلي سيتي ملا كازان تاع بني مسوس اللي جاو مع هادو صحاب ديالاس باسكو علاه هما يزيتي با كاغولي وكانت عندهم لا توني ديالهم ميليتير والاخرين نو كانوا كاغولي ولابسين شغل دي توني دو كومبان نينجا اللي يعيطوا لهم فوالا كيما هكذا و اون بليس دو سا كي دخلوا يافي اوكان ريسبي ني للمريض ني للصغير ني للكبير حكموا بابا مسكين تشنشفوه ما مير لونطريني مسكينه من لا شومبر ديالها وحطوها في السيجور وهي تقول لهم ما نقدرش لونطريني
وحنايا كامله في الدار كنا حنايا 3 بنات و3 ولاد، داروا لنا حنا البنات ويما دارونا في السيجور، وكنا نشوفوا كي كان باسكو خويا كان معنا، دارونا كاع لي كلاش في وجهنا في وجهنا ما تبوجيش تو بو با. هذاك اللي كان كاغولي ومعاه يزيتي يعني كالكو زان كاغولي، ما نقدرش نقول لك شحال لو نومبر ديالهم، قاعدين يقولنا ما تتنفسوش، النفس ما تتنفسوش. كي داو خاوتي في 3 قال لهم وين راه العيد، ما يعرفوش ميم با وين راه العيد. خويا العيد قال لهم انا هو، ومن بعد قال له مالا ادوهم في 3 وبيسك راهم في 3 قال له هكذا، قال له بيسك راهم في 3 ايبا ديهم في 3 هكذا. يعني في هذا الوقت خوك العيد ما كانش يخدم، كان بطال، ما كانش ماهوش مزوج، ماشي مزوج لا. وكيفاش كان يقضي الوقت تاعو؟ كان يبريكولي، هو ساعة على ساعة يبريكولي، و en même temps ديجا هم يعرفوه ديجا في الحومة، ما كاش اللي ما يعرفش خويا في الحومة. تروحي لباب الواد يعرفوه، تروحي للبيار يعرفوه، بن عكنون يعرفوه. سيتي انهم بزاف حشوش، كان يحب يلبس، كان يحب يخرج، كان يحب الناس، كانوا عنده صحابه بزاف بزاف بزاف. ومن في الحومة إلى لوي واحد الحوينته على واحد جارنا، سيتي ان بوليسيي كرا عليه حوينته، و ان ميم طون كان يخدم في هذيك الحوينته. ومن بعد مسكين كي شغل سرقوه ونحاو داولو هادوك الناس اللي كان كاري عندهم يدخلوا له الطاقه ويدوا له دوزانو، ومن بعد كراه مسكين كي كراه شغل حبس. وباش نقول لكم ثاني العيد كان يحب بزاف بلادو، جاتو اوكازيون باش يبعثوا له فيزا ويطلع يخدم او زيتازوني مع مون كوزان. قالوا لا ما خليش دارنا، ما خليش يما مريضه، خلى كلش مسكين على جال خواتاتو وعلى جال باباه وعلى جال يماه. كانت يما مريضه بزاف. انا خويا كان ديجا باش نقول لكم صلاه ما يصليش، كان انسان فحشوش زهواني، يحب يضحك، يحب يخرج، يحب يشطح. كيفاش يدخل في الفيس؟ وديجا هو الفوط ما فوطاش ميم با ني على الفيس ني على حتى واحد. هو ما كان عنده حتى علاقه مع هادو، ما كانت عنده حتى ما عنده حتى علاقه. اعطيله ياكل يشرب يخرج يحوس يضحك ويخرج مع صحابه. وفينالمون صحابه مساكن نهار جاو داوه هو كانوا ديجا الحومه كاع فرغوا كاع الحومه كاع طاقاره كاع فرغوها. يعني اليوم اللي داو العيد داو واحد اخرين، كاين اللي داوهم بصح ومن بعد زادوا عاودوا ولاو داو. باسكو تعرفي كيفاه صرات هي البروبليم باش طاقاره شغل داروا لها هكذا، باسكو يافي لو مير تاع الجي واحد الوقت يخي قتلوه وكان يسكن في طاقاره. ملي قتلوا المير تاع الجي شغل اون فونجونس على جو كرو ماشي كاع الناس راهم يهضروا قال لك باسكو كي قتلوا المير يسكن في طاقاره ايبان طاقاره فرغوها كامله ما خلاو فيها اوكان جون. وهذوك اللي داوهم مع العيد يعني لو جور مام كاين اللي بانوا ولا ما سمعتوش؟ ما كاش كلهم يعني ظل اليوم كاين اللي مساكن ماتوا، كاين اللي سمعنا بهم ماتوا، كاين اللي الاخر كاين اللي دوك مازال ما بان عليهم حتى خبر. اللي سمعتوا بهم ماتوا كيفاش حبيتي تقولي ماتوا؟ يعني الدولة رجعت يعني الجثث تاعهم ولا غير سمعتوا؟ يعني ما فيش دليل. سمعنا باللي قال لك ماتوا قتلوهم وخلاص. بابا راح حتى للصحراء مسكين يحوس عليه حتى للصحراء. اللي يقول له باللي كاين انكم يروح مسكين راح للصحراء، راح للغرب، راح للشرق. 2 سمان ابري لاريستاسيون جاكم واحد ما تعرفوش جامي شفتوه، il s'est présenté au domicile des parents وقال لكم بلي خوك العيد راهو موجود بالكازرنه تاع بن عكنون. هي كيفاه صارت خويا كان قاعد في طاقاره كاين باسكو الحومه هذه ويقعدوا قدام الحوانت وكامله، وحنا كنا نسكنوا الفوق من جهه الكازرنه. الوغ جا واحد يسقسي قال لهم وين راه ناصر. انت حبيتي تقولي خويا قاعد، حبيتي تقولي لي دو بلو جون داوهم نهار داو خوك العيد، دونك هما طلقوا خوتك الصغار وخلاو معاهم غير العيد. هما كيفاش تلقوهم حتى بابا بدا يقول لهم وعلاش تدوا لي ولادي ومن بعد قال له حنايا نسحقوا العيد. قال لهم صح تسحقوا العيد بصح وهادو علاش تدوهم ومن بعد باش واحد نطق واحد من هادوك الكاغولي قال له وهادو ما صغار علاش تديهم لهذاك اللي معاهم.
باش قال له تلقاهم. ومن بعد قلت لك جا واحد كان يحوس على خويا ناصر، هذا اللي في عمره 17 سنه. كي وراوه ولاد الحومه قالوا له هذا، قالوا انا جيت باسكو انايا مون كوزان كان مع خوك في الكازرنه تاع بن عكنون. قال له مون كوزان تلقوه، كي تلقوا مون كوزان او باش بلا ما يجي هو باسكو خاف يكون معسوس ولا، قال له بعثني انايا باش نقول لك باللي خوك العيد راهو في الكازرنه تاع بن عكنون، وهو يقول لكم باللي تهلاو في يما اي راح دير اوبيراسيون. وصح في هذاك الوقت يما كانت راح دير يعني هذا هو الدليل باللي الصح مبعوث من عند خوك. هكذا حنا باسكو حنا هكذا فهمنا، باسكو ميم ما مير ثاني كانت راح دير هذاك الوقت اوبيراسيون وراني في الكازرنه تاع بن عكنون. ومن بعد زاد له قال له باش نقول لك هذاك وليد حومتك، قال له وليداه هكذا قال له قال له عذبوا، قال له عذبوا بوغ غيان، قال له ما عنده حتى دليل عليه، قال له عذبوا بوغ غيان، قال له حتى عقنوا ولا ما يقدرش يهضر. قولي لي عيشه، هذا وليد الحومه اللي جمع دي ار اس ولي ميليتير واسمه مراد بوحزام ويسكن في طقاره. مراد بوحزام il avait quel âge à l'époque يعني لي زالونتور؟ كان لاج ديالهم ولا ان بو بلو غران دو فاسون ماشي لا كارونتين، كان يا 29 ولا 30 32 ماكسيموم. قال له مسكين عذبوه حتى ولا ما يقدرش يهضر. و qu'est-ce qu'il fait dans la vie celui-là؟ واش يخدم؟ او ديبي كان ما يخدم والو، وباش نقول لكم او ديبي كان من الجامع ما يخرج، كان هذا كان من الجامع ما يخرج. وسي فغي الناس كانوا يعرفوهم بوغ دير لا فيريتي، ماشي باسكو كي داه كانوا يعرفوهم ناس خاطيهم ناس ملاح. من باباه دوكا في الحومه واحد ما يهضر معاه يسمى انسان خاطيه مسكين، كان خاطيهم. وهو كان من الجامع ما يخرج، وكان راسو ما يطلعوش تالمون كان يحشم. ومن بعد دو جور او لوندوما تقلبوا الحوال تمتم، راح خدم مع واحد خدم في لاميري تاع اسمه مع لو مير تاع واد قريش. ومن تماك خلاص تماك تفرعن كوموندي، تماك تفرعن. وكي تفرعن دار على ولاد حومته. ويما باش نقول لكم تاني، يما نهار الاول مسكينه نهار دخلوا دار لها الكلاش في وجهها، بعد قال لها دوكا خفت هي. قالت له علاش نخاف؟ قالت له انت يا اخي مسلم كيما انا. قالها لا وبالك لو كان يسمعني يعرف هذه الكلمه اللي قالها انا ماشي مسلم انا يهودي. قالت له يما، قالت له علاش تقول هكذا؟ قالها انا يهودي. قالت له ربي يحشرك معاهم ديريكتومون. شكون قالها؟ مراد بوحزام. باباك ما راحش يهضر مع بابات مراد بوحزام هذا؟ ما سيناش ولا بالك بابا سيا وحنا ما على بالناش، باسكو كان بابا كان يصلي مع تاني باباه في الجامع، جامع النور راهم يعرفوه كاع تاع طقاره. بعد لاغستاسيون تاع العيد واش درتو؟ يعني اسكو فوزيت علي ديبوزي بلانت، اسكو فوزيت علي à sa recherche؟ رحنا كاع لي كوميساريا، رحنا لي جاندارموري، رحنا لا كازيرن تاع بن عكنون، ما حبوش ميم با يستقبلوا بابا. رحنا ونزيد نقول لكم تاني كاين واحد برك اللي كان فريمون واقف معنا، هو خالي البشير، هو فاميلتو خالي خويا ما مسكين. وبورتون عندي خوالي شغل سي دي ميليتير وكامله بصح ما داروا والو. داروا عليكم سي نورمال، انا نعطي لهم شويه الحق باسكو سي دي ميليتير وكامله يخافوا على لو بوست ديالهم، وكانوا عندهم دي بون بوست ما سقساوش. وكاين واحد فيهم زاد الغمه مسكينه على يما. بصح عندي غير خالي بشير هدايا، هو وبناته ومرته وقفوا معنا. وخالي صح وقف معنا بزاف مسكين، وقف بالبزاف ووقف ومسكين، وكان يسيي بارتو لي مويان باش يجيب لنا المعلومات مسكين، باش يجيب لنا. وكي سقساهم بابا قال لهم علاش راكم دينو؟ قالوا له لا انا اون سامبل هكذا سي لا روتين. قالوا غير نبوزيو له كيلكو كيسيون ودوك نتلقوه. قالوا لا ميم ريبونس كو توت لي فامي. قالوا دوك نتلقوه. كي جاو يديوه قالوا بابا ديوني معاه ولا راكم ديوه للبوست دوني معاه بوزي موا تاني لي كيسيون. قالوا روح خير من وعلى بالك تعرفيهم هما يجيو بالفاظ سوقيه والفاظ. كنتوا تسمعوا بهذه الحالات ولا لا؟ كنا نسمعوا بهم وكنا نسمعوا باللي كاين واحد الجروب يقولوا له الفراطس اللي يجيو يذبحوا. كنا ما نرقدوش، سقسوا روحوا لطقاره ويقول لكم كانوا ولاد طقاره يديروا العسه. كاين جروب
يعس في الليل وجروب يعس في النهار، باسكو كانوا خايفين على لي فامي يجيو هادو الفراطيس يذبحوا الناس. والفراطيس هادوما من قوات الامن ولا من قوات الارهاب؟ كيفاش الناس يدخلوا؟ لا باسكو مام الناس يدخلوا ما يخافوش لا لي ميليتير لا كازيرنا قوجا كازيرنا في طاقاره، وقدامنا لو مينيستير دو لا ديفونس، قدامنا الباب جديد، قدامنا الحبس تاع سركاجي، باسكو ديجا ميم كان يسكن معانا لا ماري لو كوموندون لا ماري كان يسكن قدامنا. كيفاش ناس يقدروا يدخلوا البلايص كيما هادو ويديروا واش يحبوا وكازرنا قدامنا 100 متر؟ حنا كنا عايشين في الاخر في التيريتوار ديالهم في الارض تاع الكازرنا. كيفاش يدخلوا الناس؟ نهار داو العيد خممتوا باللي ما تزيدوش تشوفوه؟ لا ما جاش كاع في بالنا، وما قال لك نديوه غير نبوزيو له كيلكو كيستيون ونعاودو نتلقوه. وحنا على بالنا بلي خويا العيد ما عنده حتى انتماءات، ما يستعرفش ديجا هو بهاد ما يسمعش كاع بهم. هو الصلاه قلت لك ديجا ما كانش فريمون، il n'était pas vraiment religion، il n'était pas vraiment، كان فحشوش، يحب يزهر، يحب يضحك، يحب يخرج، ما يدخلش بكري، يقصر، يضل نهار كامل وهو قاعد في الحومه مع اصحابه يقصروا ويلعبوا تماك لي جو دي شاكيتو. بابا مسكين كان يقولنا بالك الصباح يتلقوه، صباح يتلقوه ما باسكو مسكينه اللي تعرفوا لي كامله. قال لها صباح يتلقوه وليدك واش دار، وراح شغل برجليه، ماشي باش زعما يتخبى ولا ما تخبى، مسكين ما والو، شغل وقف واش كاين والصرا. ومون بير هو اللي حلهم الباب باسكو ما قدروش يدخلوا، هو اللي حلهم الباب ودخلوا. تقدريش واحد ما يقدر ينسى خوه، سي با بوسيبل. خلاص خوك تولدوا كيما يماك خطره وحده ما تزيديش، خلاص ولا راح ما تزيديش ما واحد ما يقدر يحكم بلاصتو، لا وليدك لا راجلك لا حتى واحد. تقدريش، بصح عندنا توجور ليسبوار بالك يبان. وشنو هما الذكريات اللي تتذكريهم كي تهضري مع خواتاتك مع خوتك، كي تهضروا على العيد؟ واش تتفكروا؟ واش تفكري مسكين شو نقول لك، كان يحب بزاف خواتاتو، كان يحب يما بزاف. مسكين كان كي دي فوا يطيحوا له دراهم شويه في يدو ولا يشري لها تفاح، يشري لها هذاك الوقت تاعك التفاح تاع ليترونجي كان غالي. مسكين يجيب لها حبه ولا يجيب لها ساعات تجيب لها حبه بانان، حبه تفاح هكذا، يخلط لها 2-3 حبات هكذا، يقول لها يما كي كولي انت باسكو مريضه. كان كي باغ يبغي ياكل ولا يجيب عفايس هكذا، احنا نقولوا له خليهم ليك، يقول لك لا معليش هكذا. في رمضان كان يدير محشاشات هكذايا، احنا نقولوا له محشاشات في الجزائر، يدير محشاشات هكذا ويقول لي انت ما اسمعي ما تقعديش على الطابله غير تاكلي، على بالك باللي الناس كاين اللي يجون بعدا ياكلوا البوراك. كنت ندير له البوراك، ندير له لاتاي. الوغ كنت نقول لهم رمضان ما نستغلوش غير بالبوراك والاخر. انا خويا ما دار والو، ما ولا كان عنده ينتمي لكاش حزب ولا سي با انديلي. سبحان الله العظيم، في كل بلاد كاين المعارضه وكاين صح ولا ماشي صح؟ في كل بلاد كل واحد يحب يشرب شراب، واحد يحب يصلي، واحد يحب يكون لايك، واحد يعني كي تقولي ديجا العيد خوك ما عنده لا انتماءات لا حزبيه ولا دينيه. كان في عمر 25 سنه يعني ما كانش يخمم على السياسه، على الدين، على هذه الاشياء. ما تلقيتو حتى رد من السلطات والو. رحت انا رحت هذاك الوقت انا كنت نخدم او مينيستير دو ترافاي، ورحت زعما الاخر لا ليغ دي دروا د لوم تماك في غاليني. انا قلت نروح لتماك باسكو ديجا انا ديبوزي ان دوسي تماك. رحت لتماك، ايماجيني مدام والله il m'a humilié هذاك العساس، il m'a humilié وقال لي ما تدخليش وما تسقسيش. قلت له بصح سي مون دوا، وهذه سي لا ليغ دي دروا د لوم. لا ليغ دي دروا د لوم. هذاك العساس ولا مازال له لتماك ويسمع، قال لي ما تدخليش، ولا دخلتي قال لي طيري لي راسي. ودرت لامبوسيبل وقعدت له قدام الباب وقال لي دوك نعيط لا بوليس يجيو يرفدوا. قلت له بصح انا جيت باش ندوموندي على حسب على لو دوسي تاع مون فخير.
قال لي ما تدخليش، وغفلته ودخلت. كانت خارجه طونوبيل، حل لها الباب، دخلت انا من لوتر كوتي، دخلت وجرى مورايا حتى لداخل، والناس اللي كانوا تماك ام شافيين ولا يشفاو، ودخل مورايا. وفينالمون يافي اون دام كي تي تري جونتي تماك، قالت له اكوا سير دير هاد لو سكوندال كامله؟ قالها ما تدخلش، قالها خوها سان ديسبار. قلت له نايا الوغ سي با ان كريم. Au contraire, nous sommes victimes, fallait dire. يعني تخطفوا الناس ونزيدوا ما نهضروش. ما تهضرش. humilié. كنا نروحوا نمانيفيستيو قدام لا ليغ، on était maltraités. والناس اللي كانوا يمانيفيستيو كاع على بالهم. جاو واحد الوقت واحد لي جورناليست تماك من ليترونجي، ومام عندي واسمو من فرنسا وكامله، عندي مام دي كارت دو فيزيت ديالهم عطاوهم لنا، قالوا لنا سي بوفي نديرو تبعتونا وكامله. نقول لك حاجه مدام، ما خلاوناش نهضروا مع لي جورناليست، ما خلاوناش نهضروا. كانوا ناس يعني ماشي نقول لك كاع الناس كيف مي كانوا ناس يجوزوا علينا بلي فواتور يقولوا لنا يا والدين الارهابيين. علاه؟ خاطر الدولة هي اللي هي دارت لهم لو تيكي، هي باش تخبي على الجرائم تاعها. Il fallait qu'elle trouve un bouc émissaire. Il fallait qu'elle dise que ces disparus appartenaient à des organisations, alors que des milliers et des milliers de jeunes, il y avait même des femmes qui ont été enlevées par les autorités algériennes, n'avaient aucun lien ni de près ni de loin avec les organisations, avec les groupes armés. Vous êtes convaincus que l'État algérien est coupable de la disparition forcée de votre frère El-Aïd Mzourab. شكون مالا؟ Alors si c'était autre, les militaires اللي قدامنا يجيو ينترفونيو. S'ils étaient pas au courant بهاد لا فيزيت اللي رايحين يديروها لنا هاد لي ميليتير والدي ار اس، الاخرين يفوا انترفونيو. Tout le monde était complice en fait. كيفاش العسكري اللي كان يعس في الاخر كان يشوف فينا من الفوق، ولي بروجيكتور قلت لك على الدار. كيفاش؟ شوفي نقدر نقول لك بالك دوطخ مختطفين واحد اخرين، بالك مساكن يسكنوا في الدشور ولا هكذا، جاو رفدوهم بداوهم، ما واحد ما شاف واحد ما. بصح حنا كيفاش عايشين في التراب تاع لا كازيرن تاع برج بوليله، وشكون يقدر يقول برج بوليله؟ Pour compenser une partie du préjudice subi par les familles de disparus, les autorités algériennes ont prévu un mécanisme d'indemnisation. Cependant, pour pouvoir en bénéficier, une attestation du décès du proche ou de son appartenance à un groupe terroriste est requise, alors qu'aucune enquête n'a été effectivement diligentée. قالوا لنا عليها في كي كنا نروحوا المانيفيستيو، كاين الناس اللي كانوا يهضروا كامله، قال لك باللي فوالا قالوا لنا حنايا بابا سقسا، قالوا له تقدر ترفدها باسكو علاه شغل داولك وليدك وبالك قتلوه وبالك. Mais باش توشيو les indemnités, il faut déclarer que خوك مات ولا il appartenait à un groupe terroriste. ومن بعد مون بير قال لك انا ما نبيعش الدم تاع وليدي وما نبيعش الروح تاع وليدي، انا نسحق يعطيوني وين داروا وليدي، مام حي يقولوا لي وين راه ولا دار. كاين جوستيس كوميم، كاين جوستيس. Exactement, elle est là pour ça la justice. Sinon, ça sert à quoi d'avoir un ministère de justice? ou à quoi هذوك الاخر les juges ils sont formés, les avocats et tout, لازم كيما نقولوا حنا لي بروسيدور يمشيو في طريقهم. ولا دار وروا للناس كاع باللي هاملك هاد لي جون واش داروا، هام خانوا البلاد ديالهم، هاملك يسون كونتر البلاد ديالهم. نعرفوا ولا سي فري ولا سي با فري. انتوما كاهالي ضحايا اختطاف القسري فهمتوا هذيك لا شارت ولا ما فهمتوهاش على ليبوك؟ ما فهمناهاش والله جوسكا ميتنون انا ما فهمتهاش. باسكو تعرفي علاش ما فهمتهاش؟ انا خويا ما دار والو، داوه وبحروه ولا قتلوه ولا ما على بالناش كاع واش داروا فيه هكذا. وكاين الناس اللي هبطوا بسلاح وحطوا سلاحهم، كاين اللي شفناهم راهم يمشوا نورمال في الطريق، راهم يخدموا نورمال، راهم يلبسوا نورمال، راهم يسو ديبلاس وين يحبوا يروحوا، ما عندهم حتى واحد يحكمهم. On peut pas poursuivre en justice les agents de l'État يعني غراس المصالحة الوطنية اللي فرضها الرئيس عبد العزيز بوتفليقة، ولاو عائلات المفقودين ما عندهاش لو دروا. Elle dépose plainte contre l'État algérien
contre les agents de l'État qui étaient derrière les arrestations massives, qui étaient derrière le dossier des disparitions forcées en Algérie. خممتي انت يا عائشة انت ولا يعني مع العائلة تاعك ترفعوا دعوى قضائية من الخارج؟ ما نكذبش عليك، احنا حبينا، ماشي ما خممناش، باسكو حبينا باش بصح قلنا باللي ما عندناش يعني لي بوسيبيليتي، ما عندناش لي مويان، ما عندناش. وواحد الوقت بابا في 2005 كان هنايا وراح مام يافي ان كونغري على هادو لي ديسبارو كامله ا بروكسل، وي راح مع مدام جيتور، ايه راح معاها وكتبوا عليه ثاني في الانترنت، باسكو علاه بهدل عروق قسنطيني، بهدلو ديفون تو الموند. انا بابا سي ان بون بارلور، يعرف يهضر. الوغ هذا قسنطيني هدر ومون بير وقف قدام الناس كامله، قدام هادو كاع الحضور، هضر له على لي ديسبارو، هضر له على وليدو، هضر له على ولاد الناس كامله، قالها له هكذا راك تكذب وراك هكذا وجيت لعندك وما استقبلتنيش، وقال لك لازم نلقاه يا لو كان ميت ولا مهبول. هذا c'est un article qui a été publié à la date de juillet 2001 كي وريتي لي الارتيكل قريت حاجه ما فهمتهاش. خوك اختطف من طرف قوات الامن، بصح في الارتيكل يقولوا باللي خرج ما ولاش اختفى. يعني اين هي المصداقيه؟ ما كاش أي صحافة المفروض يكون منبر الصدق والمصداقية. كيفاش صحافة تكتب يعني باللي إنسان خرج ما ولاش، يعني ما عرفش طريق، ما فهمناش يعني، الوغ كو عندهم أدلة، عندهم لي تيموانياج دو لا فامي وجاو للدار كيما تقولي. حكيتو لهم باللي خوك جات الدي ار اس، جات قوات الأمن، داتو من وسط العائلة يعني من الدار العائلي، ومن هذاك النهار ما زادش بان عليه حتى خبر. أنا أختي عيشة ça m'étonne pas de la presse algérienne parce que la liberté de la presse n'existe pas en Algérie. أنا لا ديرنيير فوا رحت نجبد فيش فاميليال، رحت للجزائر باش نجبد فيش فاميليال، مدتهولي، خرجت عاودت وليت قلت لها مدام علاش كتبتي بلي خويا ميت؟ قالت لي ايه محطوط عندنا بلي ميت. قلت لها بصح انا خويا مختطف ماشي ميت. قالت لي حنا هذا واش مكتوب عندنا. الوغ ملا دايره تاع سيدي محمد وانا نبكي حتى لدراريا، ورحت قلت له بابا صافي خويا العيد ميت. قال لي شكون قال لك؟ قلت له شوف حطوه لي في الاخر. قال لي يقولوا واش يحبوا، انا طونك ما نشوفش قبرو، طونك ما نشوفش عظامو، طونك ما نشوفوش هو، j'ai de l'espoir. On a toujours l'espoir. Au quotidien, les familles doivent faire face à une série d'obstacles de différentes natures. شنو هما العراقيل؟ نقول لك يعني حاجه اللي فريمون حنا موراها جوست موراها بكلكو زاني جاو لينا لي ميليتير من الكازرنه تاع بليده، يعني كي داو خويا موراها قالوا له تحط الاقوال ديالك على وليدك هذا كيفاش داوه كيفاش. بعد موراها جاونا دي ميليتير بصح لابسين سيفيل، قال لك جاونا ان جودي يعني شافيه بالخميس، قالوا لنا منا نهار السبت ترفدوا حوايجكم تخرجوا من الدار. علاش؟ قال لك نتوما هنايا راكو دايرين تاع الارهابيين، دار الارهابيين. قال لهم بابا واش هاد الهضره اللي كتهضروا؟ قالوا ديجا وليدك وداوه وكذا ترفد حوايجك تخرج من الدار. قال له بابا بصح كيفاش؟ انا راني نخلص في الكرام وراني ساكن عندكم صافي بليزيور زان دوبي 1978 حنا ساكنين تماك. قال له تخرج وما نحوسوش نفهموا، جاونا بالعنف وكانوا رايحين يضربوا بابا. قال له ترفد حوايجك من نهار السبت ما لقاو حتى واحد في الدار هذه، تخرجوا منا خلاص، خرجونا من الدار. علاش؟ ظلم كاين بزاف الناس في بليده، الارهاب الناس هربوا من ديارهم وناس واحد اخرين راحوا داو لهم ديارهم. ظلم. جاو في 2003 قال لك تخرجوا وربي كبير ولا نريبوا لكم الدار على راسكم. اون 2003 نهار بابا انترفينا عليها، شاف واحد قال له الاخر قال له نسيه كيفاش نرجعك لدارك. نهار سمعوا باللي باش يرجعني لدارو ريبوا الدار. Les familles ont droit de connaître la vérité sur le sort des victimes de disparition forcée selon l'article 2 de la Convention internationale pour la protection de toute personne contre les disparitions
adoptée par l'Assemblée générale des Nations unies le 20 décembre 2006. L'État algérien a signé cette convention le 6 février 2007 à Paris, mais ne l'a toujours pas ratifiée. Pourquoi est-ce que l'État algérien fait obstacle à ce dossier de disparu? باش الواحد ما يعرفش الحقيقة. هذه هي. باش تدي واحد بلا ما دار حتى حاجة، بلا ذنب، بلا اوكان كريم، إنا كومي اوكان كريم. أنا خويا ما راهو قتال، ما راهو إرهابي، ما راهو سراق، ما راهو خطاف. مسكين كان عايش كي مع صحابه، وعايش مع فاميلته، وعايش مع ولاد حومته. كيفاش يرفدوه من الدار؟ كيفاش غدا من غدا واش راح يقولوا؟ بصح انا نقول حاجه وحده، باللي ان شاء الله يتبدل الحوال. قال لك حاجه ما تبقى على حالها غير ربي سبحانه، ويتبدلوا الحوال. وانا هذا اللي دالي خويا ما نسمحلوش، ما نسمحلوش. انا ما ندير جوستيس بيدي، باسكو انا شوي انكابابل، جو سوي اون فام فابل و ودون فامي ماشي فابل زعما دو كاركتير ولا نو، اوني فابل، ما عندناش لي موايا، ما عندناش، ونخافوا من الله سبحانه. بصح يجي النهار اللي تكون عندنا عداله، يجي النهار يتبدلوا الحوال، كيما دار الحال على بينوشي، وكيما دار الحال على صحاب لو كومبودج، وكيما بزاف عندنا بزاف امثله، كاين بزاف امثله في لو موند اونتي انا نسمعوا بها. الوغ يتبدل الحال، ونقولها له منا انا نوقفوا اون جيستيس ونشوفوا كي يتحكم عليه، كيما حكم هو على خويا، وحده حكم على خويا، وحكم على خويا وعذب خويا. انا ما نوصلش لهذاك الحال، بصح ان شاء الله تكون عندنا جوستيس، تكون عندنا حكومه فريمون تحكم بالحق، ويوقفوا كاع كيما انا نشوفوا دوكا دي زيكزامبل، ويوقفوا في لا تيلي ويحكموا عليهم كيما لي جينوسيد تاع رواندا ايتو. يا اخي هربوا وحكموهم، وحكموهم ووقفوهم. انا تاني ان شاء الله باذن الله. وكاع هادو تاع لي فامي ديسبارو يفو با، ما لازمش نفقدوا الامل، ما نفقدوش الامل، باسكو لا كان مكتوبهم وقتلوهم نحاسبوهم عند ربي سبحانه يوم القيامه، نوقفوا كاع ونحاسبوهم. ولا مازالوا محيين ان شاء الله يخرجوا، وان شاء الله نشوفوا ولادنا وخاوتنا واللي داو لها راجلها واللي داو لها وليدها وخوها وعمها، ان شاء الله كاع نديروا يد بيد ونوقفوا ونديبوزيو بهم بلانت ونوقفوهم في لا جوستيس، وهذاك الوقت العداله هي اللي تحكم عليهم. شكرا جزيلا اختي عيشه، بارك الله فيك. والله غير بكيتيني. Le collectif des familles de disparus en Algérie a pour objectif de maintenir et renforcer la mobilisation des familles de disparus et d'organiser avec elles des actions au niveau national et régional et international. Permettre une réparation pleine et entière des victimes. Lutter contre les disparitions forcées et les détentions arbitraires et contre l'impunité des auteurs de crimes et de violations graves des droits de l'homme. Pour cela, soyons tous la voix des sans-voix. Qawa ala khair.